السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا فراشاتي؟ ان شاء الله تكونوا مناح. اليوم طبعا guys راح نلعب، لا مو لعبة، قصدي راح اعلمكم شلون تسوون سكنات. فقبل لا نبدأ الفيديو اريد منكم بس طلب واحد، لا تنسون ال like وال share، قصدي ال like والاشتراك. ويلا اليوم طبعا guys اكو هواي ناس يعني سكناتهم يقولون ليش ما عدنا، ليش علمينا شلون نسوي سكنات حلوة. فاليوم لازم انثب شنو قصدي يعني اسوي هذا الطلب. فقبل لا نبدأ المرة الثانية، قبل لا نبدأ الفيديو لا تنسون ال like وال share، ال like والاشتراك. okay، والمرة الثالثة لا تنسون ال like والاشتراك. okay، اول مرة اول ما طببوكم راح يجي هذا سكنكم. okay، انا هذا سكنكم، انا راح اختار هذا الشعر. اول مرة تروحون للشعر لان هو اهم شي، اختاروا اي شعر يعني بكيفكم. ثاني شي روحوا عند الملابس، هذا ملابس، انتم ما تريدون ملابس؟ لا ما تريدون، انا ما راح اريد، راح احط هذا، راح احط البشرة. وتدوسون شنو؟ تدوسون هذا. okay، تدوسونها. okay، انتم تختارون اكو تختارون هذا الجزء وهذا الجزء وهذا الجزء، لا تختارون الكل. يعني اذا اختاريتوا هذا يصير بشرتكم كلها هيك. الراس لا تختارونه، يعني اذا اختاريتوا هذا يصير راسكم بني. okay، انا راح استخدم اللون البنفسجي، قصدي اللون الابيض. okay، الجزء العلوي. okay، راح اسوي الكل هاي هذا اللون، الجزء العلوي، الجزء هذا، الجزء هذا. okay، هيك يكون شكلكم. تقولوا لي مو حلو، ما ادري شنو. دوسن على هذا، دوسون على هذا، دوسون النية، تروحون على اخر شي، انتم بكيفكم. انا راح اروح لاخر شي، انتم تريدونها هيك شي، هيك تريدونها انتم. بصراحة انا ما اريدها هيك، انا اريدها هيك، انا اريدها، شوفوا هيك، هيك انا راح اريدها. نروح الاكسسوارات، تاخذون هيك. اذا ما عجبكم انا راح اعدل هذا، تدوسون هاي، عفوا تدوسون هاي. انا ما راح احط القرون، يعني بين شريرة انا، فانتم بكيفكم تريدون القرون. وراح اعلمكم شلون تاخذ، شلون تدخلون مابات وتاخذونها. تدوسون، لا تدوسون على هذا اذا بكيفكم، انا راح ادوس هذا. دوسوا عليه عشان اقول لكم شلون تريدين انتي مضبوط. انا ما راح احطه هيك، راح احطه بالوسطى، راح احطه فوق، راح احطه هيك، بعدها راح احطه فوق، راح احطه هيك، راح احطه هيك. وهذا لا، انا اريده كبيرة هيك. كان صار الشكل. واذا لا تحطون هذا يعني عصاير يصير يعني يختفي كل شي. انا راح احط يعني هذا للزينة، صح مبينة شريرة بس يلا عادي. هذا هو ال skin. تقولوا لي شلون نجيب القرون ونجيب السماعات ونجيب العصاير. اوقفوا، نجيب العصاير، هذا العصير وهذا العصير وهذا العصير وهذا العصير. طبعا النظارات كلش سهلة، ما احتاج اقولكم، easy. السماعات تجيبونها من هذا ال mob، شوفوا تجيبونها من هذا ال mob واسمه هذا. وقفوا الفيديو وكتبوه. okay، وين تكتبونه؟ تدوسون، انتم ما تعرفون، تدوسون على هذا، بس هيك مراجعة، تدوسون على هذا وتكتبونه. وهذا طبعا شلون نجيب المشروبات. فهمتاني؟ هيك هو المقدمة مالته. طبعا بعد ما حمل، قولوا لي شلون ما حملوا هاي؟ لا، بعد ما حمل يعني لازم، شوفوا لازم اكو اشياء جوا هنا. okay، فبعد لازم يحمل، فنكتشف المكان. okay okay، فعل على مود يصير. لو اقولكم ما يحتاج. انتظر. الله، هذا شكلها حلو، عجبكم بعد اشون تسوون هيك skin. guys انتم اكتشفوا ال map، هذا هو اسم ال map، ضعوه باليوتيوب، قولوا كيف نجيب اشياء مجانية. هذا هو اسم ال map. وبعد القرون نقولوا شلون نجيب أشياء مجانية. هذا هو ال map اللي شلون تجيبون أشياء مجانية. هذا هو بيه القرون وبيه ثلاث أشياء، القرون وبيه القبعة وبيه القبعة الثانية. هذا هو اسم ال map. شوفوا اوكي، استغفر الله، okay ما اريد. هذا هو اسم ال map. واذا تريدون انا رمز هواي، يعني انا ما عندي. هذا اسم ال map. وبس هنا حابب وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة. نلتقيكم في فيديو جديد ومع السلامة.